اهلا موضوعها انا ساره الشام. ممكن حصان لانه باورفل يد كده تحسيه يعني امباشس يعني باورفل امباشس. انا جبانه جدا خوافه جدا بخاف قوي اخد اي خطوه جديده وقبل ما باخد اي قرار بفضل افكر كتير جدا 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 مش باخد قرارات بسهوله يعني. بنظف تنظيف غير طبيعي على طول 24 ساعه والحاجات اللي ما بتبقى مش مترتبه بتعصبني وكده. صراصير. انه انا دايما ممتنه لكل حاجه ربنا مديها لي وانه هي دي الصفه دي ما كانتش عندي قبل كده زمان او ممكن اقدر اقول ان انا اشتغلت عليها احسن يعني بس انه مش عايزه ابدا الامتنان ده يروح من شخصي. خساره حد بحبه. نفسي اعمل شعري لون بينك او ازرق او حاجه كده. العرض الخاص بتاع ماكو بتاع موسى كنت مبسوطه جدا عشان خاطر كنت شايفه اهلي قد ايه مبسوطين وفخورين بيا بجد كنت مبسوطه. عندي مومنت يعني وجودي مع اهلي بيبقى فعلا مبسوطه جدا.